بسم الله الرحمن الرحيم. هذه القصيدة نقوة من ابن خاطر. تكفى يا ابن كدم، تكفى يا ابن كدم، تكفى يا ابن كدم. يالله يا لا يا لا أرجع وما صير عبادة رب يبقى درجة مجرى الفلك والسحابي سامع النوم لبيل شديد الزوادة وانت المخلص المحتاج منها استجابي يا الله انك تحقق لابن خاطر مراده ساهناها الطعام ولاهناها الشرابي ضايق من ولد اللي مجنن ارتجي باز عسى الله دامع جزال جنابي ابن خاطر سهر العين والصبر بعده انقضى صبره اللي طال والراس شابي من بعد ما انسجن مداك طعم السعادة لو وحدها الهموم وبالك كبر المصابي يا شيوخ القبايل يا مقر السيادة كان ترجون عند الله حسين الثوابي تعرفون الطريق وما انبغى الاجر صادة افزعوا للسجين اللي هداه العذابي يا هلا العرف والمعروف واهل الريادة اطلبوا وامر ربي ماضي بالكتابي يا ابن كدم القضاء فامر الولي والارادة حكم ربي عليك ولو ضميرك مصابي طالبك بالهدم وجه الملك والقيادة وانت معروف من دوم تحل الصعابي ادهم الله قبل الفجر ناجاه ونادى اطلب الله يقديك الطريق الصوابي اعتق لي ورا البيبان شوف النكادة وابشر بخير يقبل لك مع كل بابي تكتب الاجر من ربك وترضي عباده خير لك.